مرحبا، كيفكم؟ جيتكم فيديو جديد، وهذا الفيديو يعني ما كنت محضرة له ولا كنت ببالي اني اصوره هيك، بس صار فجأة. رنت علي خالتي يعني حماتي وقالت لي انها بنت خالتي يعني بنت حماي تيجي عندي، ويعني هي وخالتي وبدها تعمل لي رز مبوخ. الرز المبوخ رح تحكوا لي شو هو طبخة ليبية. يعني انا هاي الطبخة كتير كتير بحبها، بس ما بعرف اعملها يعني ما بطبخها، فبنت خالتي كتير كتير شاطرة فيها، فاجت حتى تعمل لي اياها لاني كانت يعني جا بالي ويعني وجاي يعني تعمل لي اياها. فعن جد يعني ما كنت معي خبر يعني رنوا علي واجت، يعني عن جد تسلم ايديها يا رب. وهون طبعا صورت لكم كيف بنعمل، هو طبخة يعني زي ما حكيت لكم ليبية، وبتوقع يعني بالمغرب العربي اجمالا يعني بيعملوها. طبعا بتجيب خضرة اللي هو بطاطا وكوسة وجزر، وبتقطعهم هيك مكعبات كبير. بعديها بجيب طنجرة جابت يعني، وحطت فيها زيت، وجابت هيك بصلتين كبار وقطعتهم هيك جنحان يعني زي شرايح، وتركتهم هيك لما يعني يدبلوا. بعديها يعني كنت غاسلة دجاج، في دجاج يعني بنحط لها، وحطت فوقها البصل، وبتتركه هيك على النار لما يعني هيك الدجاج يعني تنزل المية وهيك يعني. وبعدين بتضيف الخضرة اللي كانت قطعتها فوقيه فوق الدجاج، وبتحط فلفل أسود حطت، وكركم اللي هو أصفر يعني فوق الخضرة مع الدجاج، وبتغطيهم تتركهم هيك يعني هيك يدبلوا وينزلوا هيك المي تاعتهم. وبعدين جابت بندورة كمان هيك قطعتها وحطتها فوقهم بعد ما هيك يعني دبلوا هيك شوي الخضرة. بعدين جابت لب البندورة وحطت هيك تقريبا يعني 4 معالق كبار، ودارت فوقيهم المي، وتركت هيك يعني الدجاج حتى يستوي مع الخضرة. وكانت يعني هيك الرز يعني نقعته هيك قبل بوقت بالمي، وبعدين غسلته. بتجيب الطنجرة هاي يعني هي طنجرة المفتول بيحكولها، بتكون زي هيك طبقتين، وبتحط الرز حطته فوق الشوربة يعني فوق تحت يعني المية والخضرة والدجاج. حطت الطنجرة هاي هيك زي المصفاية بتيجي معها يعني فوق، وحطت الرز فوق يعني عليها، وبتتركه هيك بتغطيه، بتتركه ربع ساعة يعني مع على البخار يعني بيستوي. وهنا في هذا الاشي اسمه مسير، بنشرب مع الرز هذا اللي مبوخ. طبعا بجيب فلفل وجزر وبتقطعه هيك يعني زي شرايح كمان، وتومة بنحط يعني هيك تومة يعني بنهرسها وبنحطها فوق الخيار والجزر، وبعدين بنضيف عليه ليمون كمان، بجيب كم من حبة ليمون وبعصرهم. طبعا هاي الطبخة هي يعني الله يرحمها ستي أمي كانت تعملها، وخالاتي تعلموها منها يعني. أمي وخالاتي تعلموها من ستي، لأنه هم كانوا بليبيا، يعني أنا أمي مواليد ليبيا وكانوا عايشين بليبيا، فستي يعني تعلمت الأكلات الليبية، وخالاتي يعني وأمي تعلموها منها. وضفت هنا كمون، بحط هيك معلقتين كمون، وبعدين بنحط مي وملح أكيد، وبنحطه يعني خلص. يعني شايفين هنا بعد ما حطيته هيك بالشاف يعني زي ما حكيت لكم، فلفل وجزر ومي يعني وكمون وملح وليمون وتومة، وإذا في خيار بتحطي خيار يعني تقطعيه وبتحطيه بالثلاجة لما يعني تقدميه مع الأكل. وبعدين طبعا هون الرز كنا تركته يعني هيك ربع ساعة على الغاز، وكان هنا يعني هيك زي قرب يعني إنه يعني هيك صار شوي بده يستوي. فبتجيب المي الشوربة اللي هي بتاعت الخضرة والدجاج، وبتدير على الرز بتديره هيك زي ما انتم شايفين، وبتحركه مع الرز، بتحركه هيك للرز مع الشوربة. وبترد يعني كمان مرة بتغطي عليه، وبتتركه كمان ربع ساعة يعني هيك على البخار كمان. يعني هون لسه ما كان مستوي الرز، بس داخل يعني هيك بستوى. وطبعا هنا إلا ما يطلع جلي يعني هو الواحد بطبخ، فوقفت هيك على المجلة حتى أجلي الجليات. طبعا زي ما قلت لكم يعني هي هاي الطبخة يعني امي وخالاتي بيعملوها كتير، وكتير بيعملوا اكلات ليبية، لانه زي ما حكيت لكم هم كانوا يعني متربين يعني من هم صغار بليبيا ومولودين، يعني امي مواليد ليبيا، فكتير يعني بيعملوا اكلات ليبية. والله الاكل الليبي كتير زاكي يعني، عن جد في بيعملوا محشي ليبي يعني كتير كتير زاكي.
راح ان شاء الله اعملكم اياه هيك على القناة واصوركم اياه. ورز المبوخ هذا، وفي المفتول الليبي كمان، يعني في اكلات كتير بيعملوها كتير زاكية. وطبعا اللي وصل معي لهون لا تنسوا تحطوا لايك، وإذا أول مرة بتتابعوني اعملوا اشتراك واكتبوا لي هيك تعليقات يعني على الفيديو حلوة. طبعا هون بعد ما الرز يعني هيك زي ما حكيت لكم خليناه ربع ساعة كمان، دارته هيك بالسدر، يعني كان لسه كمان مش مستوي. يعني هنا كانت بيحكولها زي بتهبله، يعني بتهبله على مرتين. يعني دارته هيك بالسدر ورشت عليه ملح، وحطت كمان زيت، بتحط هيك زيت وبتحركه يعني مع الملح والزيت. يعني هو بيحكوا له تهبيل، يعني بتهبله يعني للرز على يعني هيك مرات. يعني المرة الأولى زي ما فرجيتكم يعني دارت هو بقلب الطنجرة هيك الشوربة، بعدين ردت هون المرة الثانية دارته بالسدر وحطت الزيت والملح. وهون الشوربة كانت يعني شفتوا كيف يعني خلاص بدها تستوي، حطت ماجي وملح. وبتدير كمان من الشوربة على الرز، يعني هيك بتغرقه هي بالصلصة يعني للرز. وبعدين بترجعوا على الطنجرة. طبعا هون بكون خلص يعني آخر مرة بدنا ترجعوا على الطنجرة، وبتتركوا تقريبا 10 دقايق، وبعدها خلص بكون يعني استوى. يعني هو بيستوي على البخار. وهنا طبعا بعد ما خلص يعني الصلصة استوت وكله رز استوى، بتكون فارمة بقدونس وبتحطه بالآخر. يعني هيك شوية بقدونس وبتحطه على الصلصة الشوربة. عن جد بكون كتير زاكي، يعني عن جد طبخة كتير كتير زاكي، وأنا كتير بحبها يعني وبشتهيها لأني ما بعملها. بس والله هيك يعني تعلمتها كيف بنت خالتي عملتها، وإن شاء الله رح أصير أعملها. وهنا خلص يعني كنا بنحط بالأكل، وعن جد كان كتير زاكي. يعني شايفين الرز كيف هيك متفلفل، يعني عن جد كان كتير زاكي. وبنحط طبعا الدجاج والخضرة هيك فوقه. وعن جد يعني سلم إيديها كتير، يعني عن جد يعني كان طالع بشهي وكتير يعني مزبطاه وهيك، يعني غلبتها وعملت لي إياه عن جد يعني. وهون آخر إشي يعني زي ما انتم شايفين. وهذا يعني المسير اللي بنعمل معه كمان هيك بيكون يعني هيك حار وحامض، يعني عن جد زاكي بيكون بس بحرق يعني. والصلصة يعني شايفين الخضرة وهيك. ولهون الفيديو تاعي خلص، بلاقيكم في فيديو جديد، مع السلامة.